السلام عليكم. اذا نبداو اول درس في الشيمي سي لي ترانسفورماسيون رابيد و لي ترانسفورماسيون لونط. بالنسبه لابارتي الاولى في هذا الدرس راه فايت لكم شفتوها العام اللي فات، هو بالضبط الدرس ديال لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. يعني داكشي كامل اللي شفتوه العام اللي فات راه مجموع في هاد لابارتي هادي، ما زايد عليه والو. اذا كنتو فهمتوه العام اللي فات راه مزيان، ما كنتوش فهمتوه ولا ما وصلتوش اصلا لهاد الدرس راه ماشي مشكل، لان غادي نعاودو نذكروا بلي نوسيون كاملين اللي خاصكم تعرفوا على هاد لو تيب دي رياكسيون. من بعد غندوزو لابارتي الثانيه، هي فين غنتعرفوا فيها على شنو كنقصدوا بلي ترانسفورماسيون رابيد وشنو كنقصدوا بلي ترانسفورماسيون لونط. وفي لابارتي الاخيره غادي نشوفوا لي فاكتور سينيتيك. اذا نبداو التذكير ديالنا. الوغ شنو كنقصدوا بون رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون؟ هي واحد لا رياكسيون اللي كتميز ولا اللي كيوقع فيها واحد لي شونج، واحد لو ترانسفير، يعني انتقال ديال لي زيليكترون اونتر لي رياكتيف. الوغ ناخذوا هذا المثال البسيط، سي لا رياكسيون اونتر لي زيون دو كويفر اي لو زنك. الوغ كنشوفوا بالنسبه لي برودوي هاد سي او دو بلس تحول لنا سي او زد ان تحول زد ان دو بلس. الوغ باش يتحول هاد سي او دو بلس سي او il a gagné 2 électrons. هاد ZN باش يتحول ZN de plus il a perdu 2 électrons. alors شنو وقع هنايا؟ وقع واحد لي شونج ديال لي زيليكترون entre CU de plus و ZN. يعني قلنا CU de plus il a gagné 2 électrons و ZN il a perdu 2 électrons. alors هاد لي زيليكترون اللي فقدها هاد ZN هو اللي اكتسبها CU de plus، يعني باش يتحول CU، وبالتالي راه وقع واحد لي شونج ديال لي زيليكترون. او هاد النوع ديال لي رياكسيون كنسميوهم لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. ندوزو دابا لي نون. الوغ هاد CU de plus qui a gagné 2 électrons كنسميوه ان اوكسيدون. الوغ اون جينيرال شنو كنقصدو بان اوكسيدون اللي كنرمزو ليه ب او اكس؟ هو واحد ليسبيس شيميك. الوغ فاش كنقول اسبيس شيميك يقد يكون موليكول، اتوم ولا ايون qui est capable de capter un ou plusieurs électrons فوقاش au cours d'une transformation chimique. يعني فاش كتكون واحد لا ترانسفورماسيون شيميك وواحد لاسبيس شيميك كيكون قاد انه يكتسب دي زيليكترون كنسميوه ان اوكسيدون. وبالنسبه لزد ان اللي فقد دو زيليكترون كنسميوه ان ريدكتور. الوغ اون جينيرال ان ريدكتور هو واحد لاسبيس شيميك كابابل دو سيدي دو دوني، يعني هو اللي كيعطي ان ou plusieurs، يعني قد يكون un électron ولا يعطي plusieurs électrons au cours d'une transformation chimique. ندوزو دابا لو كوبل. الوغ شنو كنقصدو بان كوبل؟ فوقاش يمكن لي نقول بان واحد لوكسيدون ان ريدكتور فورم ان كوبل؟ الا كان بامكاني انني ندوز من لوكسيدون لو ريدكتور ولا العكس من الريدكتور لوكسيدون باغ ان ترانسفير ديليكترون. يعني باغ اكزومبل هنايا باش ندوزو من CU de plus ل CU خاص هاد CU تكتسب 2 زيليكترون. بإمكان هاد CU تعطينا CU de plus إلا فقدات 2 زيليكترون. الوغ كنقول بأن هاد CU de plus و CU فورم ان كوبل. ولو كوبل دائما كنكتبوه على هاد الشكل، كنبداو بلوكسيدون، يعني لوكسيدون كيكون على اليسار، لو ريدكتور على اليمين، دائما كنبداو بلوكسيدون. وكل كوبل كيتميز بأون دومي إيكواسيون. يعني هاد لا دومي ايكواسيون كنبينو بها بان راه كاين لا بوسيبيليتي اننا ندوزو من لوكسيدون لو ريدكتور ولا ندوزو من لو ريدكتور لوكسيدون. الوغ داكشي علاش كنديرو هنايا دو فلاش، يعني على حسب لي كونديسيون اكسبيريمونطال يقد ان لوكسيدون هو اللي يكتسب دي زيليكترون. الوغ هاد ان هادي كتعني لو نومبر دي زيليكترون باش يعطينا لو ريدكتور، ولا يقد ان لو ريدكتور هو اللي يفقد دي زيليكترون باش يعطينا لوكسيدون. إذا ناخدو المثال ديال هاد لو كوبل Al3 Al. الوغ Al3 هو لوكسيدون و Al هو لو ريدكتور. الوغ دائما كنمشيو في هاد الترتيب هذا الاول كيكون هو لوكسيدون وهذا لو ريدكتور. الوغ باش نكتبو لا دومي ايكواسيون نبداو مثلا بلوكسيدون. الوغ Al3 نديرو دو فلاش ونكتبو Al. وبما ان عارفين بان هاد Al هو لوكسيدون، يعني راه دائما لوكسيدون هو اللي كيكون حداه لي زيليكترون. خصنا نعرفو غير شحال لو نومبر ديال لي زيليكترون. الوغ باش نعرفو لو نومبر ديال لي زيليكترون كنشوفو في هاد لو نومبر هذا في هاد الطرف بان راه كاين 0 شارج وهنا كاين 3 شارج بوزيتيف. الوغ 3 شارج بوزيتيف يعني خاص يكون 3 شارج نيجاتيف باش يكون بحال هاد الطرف، يعني 0 شارج. 3 شارج بوزيتيف وهنايا 3 شارج نيجاتيف. او كتكون هذه هي لا دومي ايكواسيون
ديال هاد لو كوبل هذا. الوغ بالنسبه لي دومي ايكواسيون يعني دائما راه خاصهم يكونوا بحال ليكواسيون اللي فايت لكم قريتو، يعني خاصهم يكونوا دي ايكواسيون ايكيليبري، لا من ناحيه ديال لي شارج ولا من ناحيه ديال لي زيليمون شيميك. الوغ دابا غادي نشوفوا كومون بو ايكيليبري اون دومي ايكواسيون. بالنسبه لهاد لي دومي ايكواسيون راه ضروري انكم تعرفوا تكتبوهم صحاح، يكونوا ايكيليبري، لان غادي نحتاجوهم، غنشوفوا من بعد بانهم اللي كنحتاجوهم باش نكتبوا ليكواسيون غلوبال ولا ليكواسيون بيلون ديال لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. هاد ليكواسيون بيلون هما اللي كنحتاجو في لو طابلو دافونسمون، يعني باش كنستعملوهم باش نحسبوا لي كونتيتي د ماتيير، لي كونسونطراسيون. يعني الا كانت عندك هاد ليكواسيون غلطه راه كلشي غادي يكون غلط من بعد. مهم انكم تعرفوا كيفاش تكتبوا هاد لي دومي ايكواسيون. بور ايكيليبري اون دومي ايكواسيون يعني قلنا راه هي بحال ليكواسيون اللي كنتو كتشوفوهم قبل، يعني خاصها تكون ايكيليبري من ناحيه ديال لي زيليمون شيميك و لي شارج الكتريك. الوغ غتبعوا هاد لا ميثود هادي، لان ماشي ساهل، ماشي ديما كيكون ساهل اننا نلقاو واحد لا دومي ايكواسيون اللي هي ايكيليبري، سورتو فاش كيكون عندنا دي كوبل اللي كيتكونوا بليزيور زيليمون شيميك بحال هذا ولا هذا. اما هذا اللي كيكون فيه غير واحد ليليمون شيميك، مثلا هنايا غير لو فيغ، راه ساهل اننا نكتبوا لا دومي ايكواسيون. جميع الحالات كنتبعوا هاد لا ميثود هادي. الوغ اول حاجه يفو ايكيليبري تو لي زاتوم اوتر كو لوكسيجين اي ليدروجين، يعني نبداو بلي زاتوم كاملين من غير لوكسيجين اي ليدروجين. pour équilibrer d'abord ندوزو l'oxygène. Pour équilibrer l'oxygène on ajoute la molécule d'eau. من بعد pour équilibrer H on ajoute H+. alors هاد لا ميثود راه غادي نشوفوها في ليكزامبل باش نفهمو مزيان. واخر حاجه pour équilibrer les charges on ajoute les électrons، يعني واحد لو نومبر ديال لي زيليكترون. alors نبداو بليكزامبل الاول. alors ليكزامبل الاول هاد لو كوبل كيتكون من I2 I-. alors هذا سي l'oxydant، هذا سي لو ريدكتور. alors كنكتب I2 وندير هنايا دو فلاش ونديرو I ونتبعوا لا ميثود. alors équilibrer tous les atomes autres que l'oxygène et l'hydrogène. alors هنا ما عنديش l'oxygène ما عنديش l'hydrogène، alors هاد لي دو زيتاب هادو ما غاديش نحتاجوهم. alors il faut équilibrer هاد ليليمون هذا. هنا عندي 2 alors il faut multiplier par 2. ندوزو دابا لي شارج. alors هنايا عندي 0 شارج وهنا عندي 2 شارج نيجاتيف. alors باش يكون هاد الطرف فيه نفس لي شارج اللي في هاد الطرف alors غادي نزيدو 2 شارج نيجاتيف. 2 شارج نيجاتيف يعني 2 زيليكترون، ونتاكدوا بان لي زيليكترون راه كاينين حدا لوكسيدون. ندوزو دابا للمثال الثاني. alors Fe 2+ ونديرو 2 فلاش سي اون دومي ايكواسيون ونكتبو هنايا لو ريدكتور Fe. alors هنا عندي ما عنديش لوكسيجين ما عنديش ليدروجين، ما غاديش نحتاج هاد لي دو زيتاب هادو. هنا عندي هاد ليليمون راه ايكيليبري، هنا عندي ان اتوم دو فير هنا ان اتوم دو فير. alors ما نحتاج حتى هاد ليطاب هادي، غادي ندوزو غير لي شارج. هنا عندي 2 شارج بوزيتيف وهنايا 0 شارج. alors كنزيدو هنايا 2 شارج نيجاتيف باش الا جمعنا 2 شارج بوزيتيف مع 2 شارج نيجاتيف يعني غادي تعطينا 0 شارج، وغادي تكون واحد لا دومي ايكواسيون ايكيليبري. ندوزو دابا لهاد المثال هذا اللي فايتنا شفناه العام اللي فات، يعني الا رجعتو للدرس العام اللي فات راه غادي تلقاو خدمنا هاد المثال هذا. الوغ كنكتبو نفس الشيء، كنكتبو هنايا Mn او 4 موا يعني لوكسيدون، وندير هنايا 2 فلاش ونكتبو لو ريدكتور ونبداو équilibrer tous les atomes autres que l'oxygène et l'hydrogène. alors هنا عندي l'oxygène ما نبداش به. شنو عندي هنايا Mn. alors هنا عندي un atome وهنايا un atome. ندوزو دابا l'étape الثانيه. pour équilibrer l'atome d'oxygène il faut ajouter la molécule d'eau. alors هنا شحال عندنا من atome d'oxygène؟ عندنا 4. alors شحال غادي نزيدو من موليكول دو؟ خصنا نزيدو 4 لان لا موليكول دو فيها ان اتوم دوكسيجين وبالتالي ولا لي 4 اتوم دوكسيجين. ندوزو دابا بوغ ايكيليبري H. alors هنا عندي 4 fois 2 سي 8. باش نوازنو هاد H alors كنزيدو H+. alors غادي نزيدو 8 H+. وعاد ندوزو لي شارج.
الوغ بالنسبه لي شارج كنحسبوا هنا عندي اون شارج نيجاتيف وهنايا 8 شارج بوزيتيف، يعني كنديروا 8 موان 1 هي 7، وهنا عندي 2 شارج بوزيتيف. الوغ باش يكون هاد الطرف فيه لي شارج بحال هاد الطرف، يعني حتى هذا يبقى فيه غير 2 شارج بوزيتيف، يعني هنايا عندي 7 شارج بوزيتيف، خصنا نزيدو عليها 5 شارج نيجاتيف، بحال اللي كنديروا 7 موان 5 اللي غادي تعطينا هي 2. ولا الا ما عرفتوش تحسبوا بهذه الطريقه وختو تغلطوا في لو نومبر ديال لي زيليكترون اللي خاصكم ديروا هنايا، غادي تمشيو غير بشويه عليكم. يعني غادي ديروا هنايا عندي اون شارج نيجاتيف غديروا موان 1، هنا عندي 8 شارج بوزيتيف غديروا بلس 8. هنا ما عرفناش شحال من لو نومبر ديال لي زيليكترون غديروا موان ان، يعني هذا الموا هذا وهذا ان هو هذا لو نومبر هذا، ديروا ايتيغال شحال هنا من شارج بوزيتيف كاين 2. كون كانت هنايا نيجاتيف غندير هنايا الموا ونحسب شحال هاد ان هاد. الوغ هنا غادي تعطيني 7 موان ان ايتيغال 2، غنرد ان لهاد الطرف غتعطيني 7 موان 2 ايتيغال ان، يعني ان ايتيغال 5. يعني هاد لو نومبر اللي خصني نحط هنايا هو 5. يعني تقدروا ديروا هاد الطريقه في لي زوطخ دومي ايكواسيون باش يكون عندكم صحيحه، يعني تاكدوا من هاد لو نومبر ديال لي زيليكترون. بالنسبه لهاد لي دومي ايكواسيون راه خاصهم يذكروا لنا واش عندنا واحد لو ميليو اسيد ولا واحد لو ميليو بازيك، لان باش نقدروا نستعملوا هاد اش بلس راه خاص يكون عندي واحد لو ميليو اسيد، يعني لو ميليو اسيد راه كيتميز بهاد لي زيون اش بلس. اما الا قالوا لنا راه عندنا واحد لو ميليو بازيك، يعني هاد الطريقه غادي تبدل شويه، يعني خاص في لا دومي ايكواسيون ما يبقاش باين لي هاد اش بلس مي يبان لي اش او موان اللي كيميز لو ميليو بازيك. اذا هنا غنوريكم الطريقه فاش كيكون عندكم ان ميليو بازيك، هي ما كتحطش بزاف ما كتعطاش بزاف، ولكن خصكم تكونوا عارفينها. كنتبعوا هاد لا ميثود، يعني كنتبعوا هاد لي زيتاب كاملين. في الاول قلنا اكيليبري تو لي اتوم اوتر كو لوكسيجين و الهيدروجين، هنايا عندي اليود، هنا عندي ان اتوم ندوزو لوكسيجين، هنا عندي 3 اتوم، يعني غادي نزيدو 3 موليكول H2O. شحال ولات عندي من H؟ عندي 6 اتوم ديدروجين، الوغ غادي نزيدو 6 H بلس. دابا غادي ندوزو لي شارج. هنا عندي 6 شارج بوزيتيف وهنا اون شارج نيجاتيف، يعني 6 موان 1 هي 5، وهنا عندي اون شارج نيجاتيف. الوغ هنا شحال خاصني نزيد ديال لي شارج نيجاتيف؟ لان خاصني نزيد لي زيليكترون، يعني دي شارج نيجاتيف، يعني خاصنا نزيدو 6 شارج نيجاتيف، يعني 6 موان 6 هي 0، غادي تبقى لي هنا اون شارج نيجاتيف وهنا اون شارج نيجاتيف. لحد لهنا راه مزيان، يعني راه عندي واحد اون دومي ايكواسيون اللي هي اكيليبري. ولكن فين بقى المشكل؟ ان عندي هنايا واحد لو ميليو بازيك، وهاد اش بلس راه كتميز لي ميليو اسيد. الوغ هنا شنو كنديرو؟ كنزيدو نفس هاد العدد ديال اش او موان، كنزيدها هنا في هاد الطرف ونزيدها حتى في هاد الطرف هذا 6H au moins. alors هنايا هاد 6H plus 6H au moins كتعطيني هادي 6 موليكول دو. alors هادي سي 6H2O صافي. وهنايا في هاد الطرف شنو غادي يكون عندنا 3H2O، غادي نختزل ب 3. alors هنا غادي تبقى لي، غادي نعاود نكتب، يعني كنجمع دابا غنعاود نكتب لا دومي ايكواسيون، غادي تعطيني اي O3 moins plus 3H2O، لأن 3 مشات مع هاد 3 هادي، غادي تبقى 3H2O plus 6 إلكترون كتعطيني I moins plus هادي راه مشات plus 6HO moins. إذا هادي هي الطريقة فاش كيكون عندنا واحد لو ميليو اللي هو بازيك. تقدروا تعاودوا نفس لي زيتاب بالنسبة لهاد لو كوبل هذا MnO4 moins MnO2 وتلقاو لا دومي ايكواسيون ديال هاد لو كوبل. وبالنسبه لو ميليو اسيد حاولوا تلقاو لا دومي ايكواسيون ديال هاد لو كوبل هذا CR2O7 2- CR3+. اذا دابا عندكم دو زيكزامبل، واحد في لو ميليو اسيد واحد في لو ميليو بازيك. حاولوا تلقاو لي دومي ايكواسيون، غنشوفوا الحل ديالهم في الفيديو الجاي ان شاء الله ونكملوا الدرس.